يعني بعد ما حررناها تحلبت الكافية، حبت تولي ديكتاتورية، ما تلوموهاش مسكينة ماشي قارية. يعني الخضرة فوق الطعام في الروس طيحت بشعب الجزائر، بصح ما تخافش راهم يسلموا عليها الملايين من بعض العناصر. يعني كرنفال في دشرشادي حب يولي رئيس الجمهورية، وين يروح يشبع رخص في الحملة الانتخابية، قاع حاكمهم الفار زمان الجاهلية، يقنع شعب يفوطيو عليه بالعسة تاع البوليسية. يعني شوف الوجه الصحيح تاع المنافقين، سكاج زعما يصلوا في الطريق وكامل مؤمنين. والله ما انا منكم ما تزوروا كاع الاولياء الصالحين، ما تبكي وحفنة دموع من العين. يا علي داروا لنا قانون ممنوع تكون contre الانتخابات، مالا نعم لل vote بصح بلا ما تسينيو في بلاصتي الاستمارات، نعم لل vote بلا تزوير، بوجوه جديدة يحقولنا التغيير، نعم لل vote اللي ندير فيه confiance، ديمقراطي وشفاف كيما تونس. يا عليه كيفاش يلحق صوتنا وفي الاعلام ما خلاوناش même pas دقيقة، معتقلي الرأي ولاو كتر من معتقلي السرقة. على بالنا لازم رئيس بصح انتو ولفتونا 7 سنين بلا بوتفليقة. يا عليه فرحنا كي طاحت العصابة ومعاها ال vote، بصح المنجل ولا حافي مادام هبل ودخل للحبس étudiante. قدام مجاهدين ولادنا اللي خرجوا على بلادهم، وتنعم على اللي يديروا الفتنة ب les pages تاعهم. مالا راه حافي مادام تهرب على اللي تحب تنوض الحرب بين القبايل والعرب. يا عليه حبوا يقسمونا زواف والحاسين، احرار وعبيد حابسين، pourtant اخرتها كامل في الزبل عايشين، وهما في الوسط يتفرجوا علينا متاكلين. بصح 10 شهور حراك توحدنا وتعلمنا بلي هداوين بدينا، درجة درجة ندو كامل وش حبينا. شفنا بوليسي بكا مع الشعب pourtant خدام عند الدولة، كيما شفنا اللي خوه يجيب له في حقه وهو يضرب فيه للراس بالقزولة. شفنا اللي يسب الحراك pourtant عايش في الزبل، الله غالب la liberté ما يستاهلهاش اللي يحب الذل. شفنا اللي ب300,000 يبيع بلادو، ما نعرفكمش بصح نوكلو ربي تخلصوها عنده. كيما شفنا اللي ما يراطيش الحراك ويخلي شغالاتو ويجيبات برا ويسمح في حياته. شفنا الطلبة فرحتونا هاو حقكم، انتو l'espoir تاعنا ومازال نستناو بزاف من عندكم. يا علي مدينا للعالم image belle على الشعب تاع رجال اللي ما يدخلش البراني ويخليه problème familial. يا علي دوك يقولوا راكم تلعبوا بالامن pourtant رانا نعيطوا سلمية، دوك يقولوا طيحتوا ال moral للمؤسسه العسكرية pourtant الجيش تاعنا وراه واقف بالزواليه. الله يرحم اللي مات في الجبل وهو يديفوندي عليا، واللي راهم يعسوا في الحدود نعطوهم 1000 تحية. يا علي في 2020 يخوفوا فينا بصح ماناش ساكتين، ما يقولوش خلاص رجال حنا نقولوها وللتاريخ نخلوها، والله مانا راضيين. الخوف من ربي حنا والفنا الميزيريه، واللي جاتهم الرجله صعيبة يكونوا au moins بنات فاميليا. يا علي حبينا نلحقوا message للناس اللي حاكمين، ما تكونوش ديكتاتوريين. شوف بالماضي في l'équipe nationale لوقيس يحقلها اللي قبلو لو كان يروح ندخلو في la crise. ما تلعبوش على الجهوية يا سيدي، معليش يا ديمقراطية، ما احترمونا وديرونا اقلية. يا علي حنا خلاص حكايتنا، ما يقدروش يردوا لنا la jeunesse تاعنا، رانا ناويينها لولادنا. يا علي ما تخافش l'Algérie رايحة تولي، les petits عمر وحاسبه مازالهم غير كون مهني. عندنا confiance بلادنا تبقى واقفة وفي امان، وبربي تخرج من ال danger، رانا هنا engagés وكملوا في la bataille d'Alger. يا علي promis ما نسمحش في بلادي jamais، راني مخلص ترابها بدمي. Alors on est là, l'espoir nous est permis.